هناخد يعني عينة عشوائية يعني نوزنها. الميزان هنا اهو متصفر. اتنين كيلو تلتمية، وفي اتنين ستمية واتنين سبعمية، والأوزان كويسة الحمد لله، بالرغم إن أنا جالي فيروس وحطيت لهم ال antibodies مع المراجعة مع خدمة العملاء. الدورة اللي معانا طلعت على عمر 35 يوم بمتوسط وزن 2 كيلو 350 جرام، وعلف 2 كيلو و800 جرام بمعامل تحويل 1 و2. ولو كان هيستخدم البرنامج التقليدي مضادات الحيوية والأدوية البيطرية كان هيطلع على معدل تحويل 1.5، وعلف 3 كيلو 525 جرام، يعني قدر يوفر للطائر الواحد 725 جرام علف من استهلاك العلف التراكمي للطائر. ولو قلنا إن متوسط سعر طن العلف دلوقتي عامل 21,000، يبقى قدرنا نوفر للطائر الواحد 15 جنيه من تكلفة العلف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بشكر شركة المتحدون الدوليون، خاصة المهندسة منار والدكتور أكرم، إنهم وقفوا جنبي في الدورة، وأنا جبت البرنامج ال organic في اليوم السابع، مع إني كنت جايب 200 فرخة، بس كان عندي نافق حوالي 6 فرخات من ضمن 200 فرخة، والأوزان كويسة الحمد لله، بالرغم إن أنا جالي فيروس وحطيت لهم ال antibodies مع المراجعة مع خدمة العملاء. وهناخد يعني عينة عشوائية يعني نوزنها. الميزان هنا اهو متصفر. اتنين كيلو تلتمية، وفي اتنين ستمية واتنين سبعمية، بس دول انا خرجتهم. وشكرا جدا لشركة المتحدون الدوليون، يعني خاصة البرنامج ال organic.